قوله تعالى الله عز وجل في كتابنا إبراهيم دي صرم كباره أجد ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون إن ترى من دخا منون يكونوا كويا كوبيني نياخنغ خاي خاغا بيكي بيكي خاغا سمليا إذا نرفع اعتكاف ما نمنه ننتبتي فونا ننتبتي دينغرا كنيا نفارنتنا عليه الصلاة والسلام أني أقول دومين مسيدة متمولة قرونا ناري أخذ دون كون قادة برخا أتوي مسلمون دو مينا خانا كيكول نابراندي ولا أكوما غيرني أران واما براندي سيري خهاري وربنا أربين جمان قد قامن تي كي وقت نغناري مسيدة بلاسن تاكتين اللو بليسن مسيدة بلاسن تاكتين يقوم مرونو يخارو مرونو ناكي سنة براندي سنجانيا